يلا حيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميع. مأجورين يا رجال، صلوا على النبي. شوية للمطاليق، شوية للرجيل، نمسيوكم بإخباها وندونهم خندر الخدام. يا سلام الله العزة المبرسكم، يا سيوف هند ينور الشلة، والخويرة من دعانا في لزوم الحالة وما تخصها كلها. يا سهل بن سعد الله تخصلك بالخير. دعيتنا من وفاق وجينا من غرق، وجينا بفرحكم سعايد، ونحمد لي لفتنا على بيض الوعايد. اول حال من الاحوال، فجوك اخوياك اللي تشوف، الحاضرين تشوفهم، والغايبين تعذرهم، معهم لك حاجتين. الاول فنقول لك كما قال الرسول عليه الصلاه والسلام: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. والثاني